اليوم راح نحكي عن شابتر جديد في الفسيولوجي which is the cardiac physiology. هذا الشابتر ضمن سيستم كتير كبير ومربوط ببعض اسمه الكارديوفاسكولار سيستم. راح نبلش بأول جزء فيه إن شاء الله واللي هو الهارت. Related to heart, from just matter of day following conception till death, this organ is continuously beating. The fact throughout which is the average human lifespan, the heart contracted around 3 million times, never stopping except for a fraction of second to fill between beats. يعني هذا العضو الموجود في جسمنا بضل شغال طبعا من بداية الكونسبشن، من بداية الحمل بالنسبة للجنين لحد ما الإنسان يتوفى. عم بيحكولنا إنه بالأفرج هيومن لايف حسب كل واحد عمر الإنسان تقريبا حتلاقي إنه مجموع الانقباضات اللي بتنقبض فيها عضلة القلب تقريبا 3 billion times without stopping بدون ما يتوقف ولا لحظة إلا خلال عملية. طبعا تقريبا about 3 weeks after conception the heart will develop at embryo and start function. The first organ to become functional at this time اللي هي بالhuman embryology is the heart. هتلاقي إنه هو العضو الوحيد اللي ببلش شغل في المرحلة الجنينية، المرحلة التكوينية للإنسان وهو بيكون جنين. طبعا هذا هو القلب. This is the heart. الهارت بتكون من major chamber هنحكي عنهم إن شاء الله بالتفصيل زي ما حكينا. الهارت هو جزء من big system بنسميه circulatory system أو cardiovascular system، بتكون من 3 components which they are the heart, the blood vessel and the blood. We will discuss each part in each chapter. زي ما بنعرف إنه القلب موجود في القفص الصدري. حجم القلب تقريبا حجم قبضة اليد حسب كل إنسان يعني قديش إيده. ومن الأمام بحمي عظمة كتير مهمة اسمها السترنم، وبستيريرلي من الخلف عندنا موجود الفقرات الصدرية اللي هي جزء من العمود الفقري. القلب موجود بالضبط على الميد لاين يعني منتصف خط الوسط الخط التشريحي، لكن هتلاقي الأبيكس اوف ذا هارت اللي هي نهاية القلب أو الجزء الأسفل من القلب راح تكون دايركتد إلى اليسار. Related to heart نحكي أكتر برضو anatomy، نعتبر dual pump. dual يعني double pump. double because we can divide the heart into right and left half. Each half have a chambers. In general the heart consists of from 4 chambers. The upper chamber they are called atria, single atrium. They receive blood coming from all over the body and transfer those blood toward the lower chamber which they are the ventricle. The ventricle when they are filled they pump blood from heart through the vessel to all over the tissue in our body. So this is the heart. The upper chamber we have the atria and the right atrium and left atrium. We have also the ventricle. We have right ventricle, left ventricle. إذا هون عم نشوف الوصف التشريحي لداخل عضلة القلب. القلب بتكون من 4 حجرات علوية اللي هم الأذين اليمين والأذين اليسار، وفي عنا البطين اليمين والبطين اليسار. بالإضافة لهاي الحجرات في عنا something called major vessel يعني الأوعية الدموية الأساسية اللي موجودة في عضلة القلب. هلأ any vessel which go out of heart is called artery. Any vessel drain back to heart is called vein. أي وعاء دموي بيطلع من القلب بنسميه artery شريان. أي وعاء دموي بيصب مرة تانية في القلب بنسميه وريد vein. بالنسبة للأوعية الأساسية الموجودة في عضلة القلب في عنا الميجر arteries. First of all we have the aorta. الأورطة أكبر واحد وأهم واحد. حنلاقي كمان في عنا pulmonary artery. pulmonary artery divide to right and left pulmonary artery. Related to vein we have a big large vein drain في right atrium اللي هم superior والinferior vena cava، وعندنا كمان pulmonary vein اللي بتصب في left atrium.
بالإضافة للتشامبر والفيزل هتلاقي كمان من المكونات التشريحية الأساسية لعضلة القلب هم الفالف. الفالف يعني الصمامات. في عنا مجموعتين من الصمامات، عنا الاتريوفنتيكولار فالف والسيميلونر valve. The atrioventricular valve, the valve which are found between the atria and ventricle, while the semilunar valve presented between the major ventricle and the main vessel go out of heart. يعني في عنا مجموعين من الصمامات اللي بتفصل ما بين الأذينين والبطينين، والصمامات اللي بتفصل ما بين البطينين والأوعية الدموية الرئيسية اللي تطلع من القلب. نيجي نحكي هلأ عن السيركيوليشن، البلد أو الكارديوفاسكولار سيركيوليشن. الرسمة هلأ هنشوف هون داخل هاي الرسمة في جزئين مرسومين للقلب، الجزء اليمين اللي هو لونه أزرق والجزء اليسار اللي لونه أحمر. هلأ في قاعدة كتير مهمة، إنه جميع all arterial system, all artery carry oxygenated blood except we have one only exception, which they are the pulmonary artery. All vein carry deoxygenated blood except the pulmonary vein. فمعناته كل الشرايين الموجودة في جسم الإنسان تحمل دم مؤكسد، يعني بيحمل يحتوي على كمية مرتفعة من الأكسجين، ما عدا الشرايين اللي بتطلع من وين؟ من اللي بنسميها البلمونري artery، اللي هي الشرايين اللي رايحة على الرئتين. وكل الأوردة في جسم الإنسان تحمل deoxygenated blood، يعني دم غير مؤكسج ما فيه كمية أكسجين عالية، عشان هيك برسموه عادة في الرسمات باللون الأزرق، ما عدا البلمونري فين، ما عدا الأوعية الدموية القادمة من الرئتين. هلأ هنحكي عن الدورة الدموية. بداية هتلاقي إنه كل الدم اللي موجود بجميع أنحاء الجسم، سواء من الجزء العلوي من الجسم من الرأس from head and upper limb and chest وabdomen، واللي في اللور limb من اللور limb، كله بيصب بيعمل درين بالسوبيريور فينا كافا والانفيريور فينا كافا في الرايت atrium. From right atrium, when the blood come back to the right atrium, they are transferred to right ventricle. راح ينتقل للرايت ventricle. هلأ لما يتعبى الرايت ventricle راح يضخ الدم في البلمونري artery الميجر trunk، وتتفرع هاي الترانك للرايت وليفت بالمونري artery. طبعا نوع الدم هون حيكون deoxygenated blood، الدم الغير مؤكسج، كمية الأكسجين بتكون فيه قليلة جدا زي ما حكينا، عشان هيك برسموه باللون الأزرق اللي هو الدم الإيش اللي جاي من الفينوس سيستم. بيروح هذا الدم من خلال البلمونري ارتري الرايت والليفت للرايت والليفت لنج. في الرايت والليفت لنج بيصير له ايش؟ طبعا اكسشينج، بعدين اللنج بتاخد ثاني اكسيد الكربون وبتزود الدم بالاكسجين، فبرجع مرة تانية بالشكل المؤكسج الدم من خلال البلمونري فين. two group of pulmonary vein، واحد جاي من الرايت لنج والتاني جاي من الليفت لنج. وين بيصبوا في الليفت اتريوم. من الليفت اتريوم ببلش ينزل الدم على الليفت فنتريكل. لما الليفت فنتريكل يتعبى بيقوم عامل ايش؟ بيضخ الدم من خلال الميجر ارتري which is the aorta، من خلال الاورطة. فبيضخ الدم. طبعا هون ايش طبيعته؟ هو الدم مؤكسج يحمل كمية عالية من الاكسجين. هلأ بيطلع في الأورطة بتفرع لتفرعات عديدة وكثيرة، منها بتروح للجزء العلوي من الجسم، وجزء منها بيروح للجزء السفلي من الجسم، حامل دم مؤكسج، يعني يحمل نسبة عالية من الأكسجين لجميع الخلايا الموجودة في جسمنا. هاي اسمها السيركيوليشن. طبعا السيركيوليشن نحن بنقدر نقسمها في الفسيولوجي لتو تايب اوف سيركيوليشن. pulmonary circulation اللي هي الدم الطالع من عضلة القلب من الجهة اليمين باتجاه الرئتين،
ولما يرجع مرة تانية للجهة اليسار من القلب، هلأ هذا اسمه pulmonary circulation. هلأ لما يطلع من الجهة اليسار من القلب من الفنتركل left ventricle لكل أنحاء الجسم، هاي بنسميها systematic circulation. So we have pulmonary circulation and systematic circulation. If we want to compare between the right and left pump, يعني right and left heart, both sides of the heart they pump equal amount of blood. The volume of oxygen poor blood being pumped by right side of the heart to lung is the same volume that have oxygen rich blood which is delivered back to the heart and to all tissue in our body. So the pulmonary circulation is a low pressure, low resistance system, whereas the systematic circulation is high pressure, high resistance system. احنا قاعدين عم نقارن ما بين الجهة اليمين والجهة الشمال من القلب. الجهة اليمين والجهة الشمال من القلب عم بيضخوا نفس حجم الدم، نفس حجم الدم اللي بيطلع من القلب بيروح الرئتين عشان يصير له أكسجة، بيرجع مرة تانية لعضلة القلب، وهو نفسه اللي راح يروح لكل الخلايا. لكن الفرق في موضوع كتير مهم بين البلمونري أو الرايت سايد of the heart والليفت سايد اللي حكينا عنها pulmonary circulation systematic circulation. pulmonary circulation تشتغل بلو بريشر ولو ريزيستنس. ليه لو بريشر لو ريزيستنس؟ لأن المسافة اللي بيقطعها الدم حتكون كتير بسيطة بسبب الوضع التشريحي، إنه القلب جاي بنص، بيقع بالنص ما بين الرئتين اليمين والشمال، فبالتالي مش راح يمشي مسافة بعيدة. لكن السيستماتيك سيركيوليشن تشتغل بهاي بريشر ضغط عالي وهاي ريزيستنس، لأنه الدم عم بيقطع مسافات كتير بعيدة من القلب لأعلى الجزء العلوي من الجسم وكمان للجزء السفلي، وبالتالي في حاجة إنه يشتغل بضغط عالي. حنلاقي عن الصمامات. بالنسبة للصمامات زي ما قلنا في عنا نوعين من الصمامات، في عنا ال AV valve وفي عنا semi-lunar valve. بالنسبة لل AV valve they lie between the atria and ventricle. Two of the heart valve, the right and left atrioventricular valve, are positioned between the atria and ventricle, one on the right and one on the left. The valve let the blood flow from atria into the ventricle during the ventricular filling, but also prevent the backflow of blood from ventricle back to the atria during the ventricular empty. Is a major function. If we have an increase in the ventricular pressure which force the valve to close, so the contracted heart will empty. The blood will be inefficiently forced back to the atria and vein instead of being pumped out of the toward the artery. So احنا هون عم نحكي انه الوظيفة الأساسية للصمامات انها رح تفتح بوقت التعباية لما القلب يجي يعبي الدم من كل أنحاء الجسم، ولازم تسكر لما يكون القلب بده يستعد انه يضخ الدم مرة تانية باك خلال الارتري لكل أنحاء الجسم. لو هذا الموضوع ما تحقق كان ما بيقدر القلب انه يوصل الدم بالطريقة الصحيحة وبطريقة efficient لكل أنحاء الجسم. هلا بالنسبة للنوع الثاني من الصمامات اللي هم السيمي لونر فالف. السيمي لونر فالف في عنا واحد برضو بالرايت سايد اوف ذا هارت بفصل ما بين الرايت فنتريكل والبلمونري ترانك، بنسميه بالمونري فالف. واحد بالليفت سايد عم بيفصل ما بين الليفت فنتريكل والاورتا، بنسميه اورتيك فالف. هلا هدول الفالفز المنظر من فوق هاد حتلاقيه الرايت اي في فالف، الليفت اي في فالف، والسيميلونر اللي هم الاورتيك والبلمونري. related to function first of all حتلاقي انه الفالف usually open passively due to pressure differences، يعني بشكل passive ما بيحتاج لانقباض عضلات، راح يفتح الصمام لما يكون فرق الضغط حسب طبعا البريشر جريدينت. لما يكون الضغط أعلى راح تلاقي الصمام فتح. ومتى بيسكر عادة عشان يمنع So the valve open when the pressure is greater
behind the valve. It's open. Their open is passive usually, and they close when the pressure is greater in front of the valve. And here the closure is active. Active, we mean it needs muscle contraction. Why it's closed? To prevent the backflow of blood in the opposite direction. فمعناته الصمام رح يشتغل لما يكون في عنا فرق الضغط عالي جدا من أمام الصمام، فرح يسكر. ليه رح يسكر؟ عشان يمنع رجوع الدم مرة تانية اللي بنسميه باك فلو. طب لو افترضنا انه هذا الصمام ما سكر، شو اللي رح يصير؟ رح يصير انه كل ما بنجمع الدم رح يرجع مرة تانية، وبالتالي نحن هون مش عم بنحقق السيركيوليشن. الباك فلو طبعا زي ما حكينا قبل شوي انه هذا لازم يمنع الشغل الكلوجر في فالف، بيمنع الباك فلو. related للdirection of back flow، الdirection of back flow for the AV valve بيكون عادة من الventricle back to atria. أما بالنسبة للسيميلونر فالف بيكون عادة من الميجر فيزل اللي هم الأورطة والبلمونري artery back to ventricle. فإننا إيش opposite direction of the backflow related valve. الموضوع اللي كتير مهم رح نبلش فيه هلأ هو موضوع الإلكتريكال أكتيفيتي اللي بيشوفها في عضلة القلب. قبل ما نحكي عن الإلكتريكال أكتيفيتي، في ميزة تشريحية موجودة في cells of the heart which they are the type of junction which is specialized at the heart. هذا النوع من الخلايا موجود في عندي structure بنسميه intercalated disc. الانتركاد بتكون نوعين من الوصل اللي حكيناهم بأول محاضرة، اللي هم الديسموزوم والجاب جنكشن. وجود الديسموزوم والجاب جنكشن في الانتركاليتد ديسك بيمكن، وخصوصا الجاب جنكشن، بحركة الأيونات، سهولة تنقل عضلة القلب. الريليتد للوول اوف ذا هارت حتلاقيه بتكون من 3 layers. في عنا ثل لاير بنسميها اندوثيليوم، هاي نوع معين من الابيثيليال تيشو وبتحيط في الكارديوفاسكولار سيستم كله. في عنا الميدل لاير اللي هي الميوكارديوم which is the muscle of the heart، واخر طبقة كارديوم بنشوفها هون بالصورة. في عنا الاندوكارديوم، ميوكارديوم and the. نكمل بالنسبة للإلكتريكال activity. الcontraction of cardiac cell to eject the blood is triggered by action potential sweep across the muscle cell membrane. The heart contracts rhythmically as a result of action potential which is generated by the heart itself in a property which is called autorhythmicity. The meaning of autorhythmicity: the self-generation of electrical activity. يعني قدرة عضلة القلب، القدرة الفريدة من نوعها unique to heart، الكهرباء الذاتية لإلها. طبعا هذا بتحقق من خلال الجزء التشريحي للقلب، إنه عضلة القلب راح تتكون لي من نوعين من الخلايا. النوع الأول بنسميه contractile cell اللي بيشكل 99% من التوتال muscle cell. والcontractile cell من اسمها contractile يعني العلاقة في الميكانيكال work of the heart pumping. والنوع الثاني اللي هو small amount الautorhythmic cell اللي طبعا بشكل بس 1% من نسبة خلايا القلب، لكنه مهم جدا because it is very specialized for initiating and conduction the action potential which is responsible about the contraction of working cell. يعني هو هذا الجزء اللي بيصنع لي كهرباء القلب، وهو المسؤول عن طبعا الكهرباء وضرورية الانقباض. الكاردياك autorhythmic cell display usually something called the pacemaker activity. في الكاردياك autorhythmic cell we don't have actual resting potential. Instead of this, we have display a pacemaker activity in which the membrane potential slowly depolarize until we have a drifting between each action potential to reach the threshold. At this time, we are firing or reaching the action potential. The autorhythmic cell membrane slow drifting toward the threshold is called the pacemaker potential, which is specialized for the heart cell. يعني قدرة الخلايا الكهربائية الموجودة والمتخصصة في عضلة القلب بأنها توصل لحالها للدريفتنج تو threshold، يعني نوصل لحد الثريشولد، هذا بنسميه البيس ميكر بوتنشال. البيس ميكر بوتنشال في الأوتوريثميك سيل ناتج عن حركة مجموعة من الأيونات
هاي الأيونات specified بداية في عنا increase the inward sodium current, we have decreased the outward potassium current, and finally we have increased inward calcium current. يعني اللي بيفرق بكهربة القلب عن العضلات والأعصاب أيون جديد ضفناه. احنا هناك حكينا صوديوم بوتاسيوم، حنضيف هون الكالسيوم حيدخل في موضوع الرhythmicity of the heart. في الهارت أوتوريثميك سيل to elaborate the initial phase of slow depolarization to threshold is caused by net entry of sodium by a specific type of channel just specified في cardiac pacemaker cell. These type of channel they open when the membrane become less negative, depolarize. The unique channel open and become more negative at the end of repolarization. يعني at the time of hyperpolarization from the previous. Because of this unusual behavior, those channels they are called funny channel, funny sodium channel. When the action potential end, the funny channel open. The resultant will be depolarization as a result of net inward entry of sodium. So it starts to move the pacemaker cell potential toward the threshold once again. الملخص في شغل هاي القنوات اللي هي قنوات الصوديوم اللي بنسميها funny channel إنها بتفتح في مرحلة نهاية الريبولاريزيشن والمرحلة الهايبربولاريزيشن. يعني هون بيكون عادة الممبرين إيش ماله less negative. فمفروض هاي القناة بدل ما تفتح شو يصير فيها؟ تسكر، لأنها تتصرف تصرف غير اعتيادي. يعني بدل ما بتسكر بتقوم فاتحة، فسموها funny channel. هذا التصرف عم بيسمح لشحنات موجبة اللي هي الصوديوم انها تدخل مرة تانية لداخل الخلايا، وبالتالي احنا هون قاعدين عم نسحب الممبرين potential toward the threshold. هذا بنسميه السلو. A second ionic mechanism which contribute for this pacemaker potential will progressive reduction في passive outward flux of potassium. في cardiac aortic cell the permeability of the potassium does not remain constant between each action potential and another, as it does in nerve and skeletal muscle. The potassium channel open during the falling phase of preceding action potential slowly close في negative potential. This slow closure gradually diminish outflow of positive potassium down their concentration gradient. So the result, the rate of efflux slowly decline, at the same time slow inward leak of sodium across will be have through the funny channel opening. So we have further contributing to drifting toward the threshold. So اللي عم نحكيه هون إنه المساهمة الثانية للبوتاسيوم، البوتاسيوم مفروض هاي القنوات تفتح في بعد البيك تبع الأكشن بوتنشال. هتلاقيها إنه هون هي بتفتح لكن إيش slowly، عشان إحنا قاعدين عم نحكي السلو ديكلين هاد عم بيقلل طبعا الريت اوف افلكس، يعني عم تفتح بشكل بطيء، فبالتالي خروج الشحنات الموجبة بيكون بطيء. فكأني عم بحكي إنه عم بخلي داخل الخلية في شحنات موجبة موجودة، وكمان مع دخول الصوديوم شحنات موجبة أخرى كمان عم تدخل على الخلية، فكأننا نحن عم ندفش اللاين اللي هو البوتنشال toward the threshold. المساهمة الثالثة the third ionic contributor for pacemaker potential which is increase the calcium entry. Usually at the second half of pacemaker potential the sodium funny channel close and the transit calcium channel open before the membrane reach threshold. طبعا هذا النوع من الكالسيوم channel بنسميه transit. T calcium channel is T for transit. The resultant we have a brief influx of calcium. Further they move the potential toward depolarization. At this time when we reach the threshold the transit or T. Once the threshold is reached, the rising phase of action potential occur as a response of opening of another type of calcium channel, which they are the L calcium channel. L mean long-standing calcium, long-lasting calcium channel.
The calcium-induced rise of phase of cardiac pacemaker cell usually differ from that of nerve and skeletal muscle, where the sodium is the one which is responsible for the rising phase, while here in heart, the calcium is the one which is responsible about the positive direction of potential in the pacemaker activity. يعني احنا عم نحكي عن المكون الثالث اللي بيساهم في موضوع الديبولاريزيشن. حكينا في نوعين من الشانل الكالسيوم، في تي شانل وفي ال شانل. تي شانل هي مسؤولة عن الآخر جزء عشان نوصل للتريشود. بعد ما نوصل للتريشود التي كالسيوم شانل بتسكر وتفتح مكانها اللونج لاستنج شانل، هي المسؤولة عن البوزيتيف دريفتنج اوف بوتنشال، هي مسؤولة عن الكيرف الطالع في الاكشن بوتنشال لفوق لبين ما نوصل للبوتنشال. هلا للفولينج فيز، الفولينج فيز هون مسؤول عنه برضو البوتاسيوم زيه زي المصل والنيرف. البوتاسيوم permeability بتزيد، فبالتالي الشانلز بتفتح، وطبعا هون بنفس الوقت بتكون ال type channel closed، وبالتالي بننزل في الكيرف، مسؤولين عن الريبولاريزيشن بارت هارت اكشن بوتنشال. هلا هون هاي الدياجرام عم تعطيني بالبداية الشرح التفصيلي لموضوع البيس ميكر بوتنشال اكتيفيتي. البيس ميكر بوتنشال اكتيفيتي في الاوتوريثميك سيل هي تعريفها السلو دريفتنج، السلو ديبولاريزيشن توارد الثريشولد. يعني ميزتها انه الهارت اوتوريثميك سيل كل ما تقرب على الريستنج ما بنثبت على الريستنج، بنوصل قريب الريستنج، بنرجع مرة تانية بنسحب الكيرف، بنوصله مرة تانية للثريشولد. المسؤول عن هذا الموضوع زي ما قلنا بداية انه البرميابيليتي للبوتاسيوم بتقل كتير، فمعناته they slowly close the channel، فمعناته عم بعطي فرصة لشحنات موجبة أكتر تضل داخل الخلية. بعدين في عندي الصوديوم فاني channel تفتح، لما تفتح بتدخل لي الصوديوم داخل الخلية، بترجع تسكر في نهاية طبعا الريبولاريزيشن، البريفيوس ريبولاريزيشن أو الهايبربولاريزيشن. تفتح هلا الكالسيوم channel اللي هو التي تايب، بتوصل لي اللاين توارد threshold. هلا وصلنا threshold اللي مسؤول عن الرايزنج فيز هو اللونج لاستنج كالسيوم channel. لما نوصل على البيك اللونج لاستنج بتسكر وبتفتح مكانها البوتاسيوم، هي مسؤولة عن الريبولاريزيشن فيز. once وصلنا الريبولاريزيشن وبداية الهايبربولاريزيشن تفتح مين؟ الفاني channel، وبعديها ترانزيت كالسيوم شانل لنوصل threshold، بعدين اللونج لاستنج، وبنكمل and so on and so forth. فهذا هو الاوتوريثميك of the heart. related للconductive system في عنا مجموعة من السل موجودة في الهارت. بداية حنشوف أول وحدة اللي هي ال SA node الساينو node موجودة في الرايت atrium تقريبا على البيز of the superior vena cava. هاي ال SA node بعديها بالترتيب حتلاقي ال AV node اللي هو ال atrioventricular node. ما بين ال SA node وال AV node في عنا internodal pathway عم توصل بيناتهم. برضو ال AV node موجودة في الرايت atrium. هلا بعد ال AV node حنلاقي very big bundle بنسميها bundle of Hess. البندل اوف هيس هاي بتتقسم لفرعين أساسيات، في عندي right branch of bundle of Hess و left branch of bundle of Hess. بتمشي الرايت في الرايت هارت والليفت بتمشي في الليفت، بعدين تتفرع لتفرعات صغيرة اسمها بيركنجي فايبر. هاي البيركنجي فايبر بتمشي وبتلف للدورسوم اوف ذا هارت، يعني للبوستيرير وول. الدايركشن اوف الكتريكال اكتيفيتي كتير مهم بعملية انتشار الكهرباء في القلب. حنلاقي بداية إنه تصنيع النشاط الكهربائي بيحدث في ال SA node. هلأ حنقول ليش في ال SA node. بعد ما يتصنع في ال SA node رح ينتقل من خلال الانترنودال باثوي للرايت اتريوم وللليفت اتريوم، فمعناته الديبولاريزيشن للبوث اتريا بيكون قبل الفنتريكل. بعد هيك بتوصل الكهرباء للاي في نود. على الاي في نود بصير في إلها ديلي. ايش يعني ديلي؟ يعني بتتأخر في فترة من الوقت، وبعدين تنتقل من AV node وبتمشي في البندل اوف هيس من خلال البندل اوف هيس للتو برانشز الرايت والليفت، والبركنجي فايبر بتنتشر وبتلف لكل خلايا الجسم.
بالنسبة للإلكتريكال أكتيفيتي هتلاقي كل خلية عضلية موجودة في القلب بوصلها الأكشن بوتنشال. الشيء مهم جدا لازم نلاحظه وجود الستركتشر هذا اللي لونه جراي اللي بيفصل ما بين التو اتريا والتو فنتريكل، هذا بنسميه electrical non-conductive fibrous tissue. فمن ناحية كهرباء هتلاقي إنه both atria is completely separated out of ventricle، يعني الأذينين التنين العلويين طبعا اللي هم الحجرتين العلويتين للقلب مفصولة تماما كهربائيا عن الفنتريكل، وهذا مهم في الريثمسيتي اوف ذا هارت، مهم عشان نحصل على نشاط كهربائي القلب. نيجي على الاكشن بوتنشال، الريت اوف اكشن بوتنشال. هنلاقي فرق في الاكشن بوتنشال ريت ما بين الكوندكتيف سيستم بارت. هتلاقي الاس اي نود هو البيس ميكر اوف ذا هارت، بيس ميكر يعني هو صانع النشاط الكهربائي. هتلاقي الاكشن بوتنشال بير مينت around 70 to 80 طبعا بيت بير مينت. الاي في نود 40 to 60. البندل اوف هيس والبركنجي فايبر 20 to 40. فهنلاقي مين اعلى واحد هو الاس اي نود، لانه الاس اي نود أعلى واحد في السرعة في إنشاء أو تصنيع البوتنشال بير مينت، النشاط الكهربائي، هو البيس ميكر اوف ذا هارت، هو الليدر. هلا هون احنا حكينا عنها هاي الدياجرام، عم بنلخص شغل الشانل، مين الشانل اللي بتفتح خلال الاكشن بوتنشال تبع القلب. هتلاقي زي ما قلنا البوتاسيوم في البداية closed slowly closed، يعني عم نعطي زي ما حكينا فرصة للشحنات موجبة أكتر تبقى داخل الخلية، بعدين الفاني channel تفتح، بعدين الكالسيوم الترانزيت بالأول، بعدين long lasting، وبالآخر هتلاقي البوتاسيوم المسؤولة عن الريبولاريزيشن. بيميز الكهرباء اللي موجودة في القلب إنه هنلاقي فيه كاركترستيك خاصة موجودة فقط في عضلة القلب، واللي هي the plateau، يعني the step of the electrical activity of the action potential. المسؤول عنها هاي البلاتو هو الاكتيفيشن of slow type calcium channel و marked notable decrease in the potassium permeability في الكاردياك contractile cell membrane. هتلاقي انه هاي النوع الشانل هو مسؤول عن تقريبا نشوفه هون بالرسمة البلاتو phase of action potential. البوتنشال هو نفسه فترة الريفراكتوري بيريود. نرجع نتذكر احنا شرحناها من قبل شو تعريف الريفراكتوري بيريود. It is a time period when a recently قلنا activated membrane cannot be re-stimulated. هلا هناك بالمصل والنيرف قسمنا الريفراكتوري بيريود إذا نتذكر من شرح المحاضرة لا absolute و relative. What about the heart؟ هون بالقلب شو تقسيمتها؟ حنلاقي في القلب إنها كل هاي الفترة اسمها absolute refractory period. Why it is completely absolute here؟ هاد مهم عشان نحافظ على الريثمسيتي of the heart، لأنه نحنا الريثمسيتي of electrical activity بيعتمد عليه big mechanical work which is the cardiac cycle. إذا صار في عنا فرصة وأعطينا مجال خلال أول أكشن بوتنشال عم بيصير إنه نرجع نسمح إنه يصير ريستيميوليشن للممبرين، راح يصير في عندي خلل في تنظيم كهربة القلب، وبالتالي راح يصير في عنا خلل في الدورة القلبية اللي بتصير. مشان هيك بنشوف إنه في القلب في الهارت أوتوريثميك سيل we have absolute refractory period اللي مسؤول عنها زي ما حكينا البلاتو phase of action potential. So there is no at all no re-stimulation للهارت muscle cell if we have already action potential، يعني ممنوع انه يصير في عنا خربطة واعادة استثارة للممبرين وهو اصلا مستثار باكشن potential موجود للحفاظ على انتظام عمل القلب. طبعا هذا النشاط الكهربائي للقلب ممكن نسجله من خلال فحص بنسميه ECG. ECG يعني إلكتروكارديوغرام بالعربي، يعني فحص كهربة القلب، فحص تخطيط القلب هو نفسه. فمعنى ECG طبعا هاي Greek word related to the cardia of the heart أو heart Latin word. ال ECG عادة بنعمل بتكنيك عملي، في عنا مجموعة من الأقطاب، مجموعة من الليد، في 6 ليد بنسميها chest lead اللي هي V1 V2 V3 4 5 and 6. We have also limb lead
هدول الشست ليد والليم ليد بعد من ناحية تقنية بنركبهم على جسم المريض. بعد عليه اللي بيهمني هلا إشي اسمه ECG. ECG again it is electrical activity of the heart، رسم تخطيط القلب أو كهربة القلب. شو راح أشوف بالECG؟ راح أشوف مجموعة wave and interval. أول واحدة فيهم اللي هي البي ويف. البي ويف عادة بتمثل الاتريال depolarization، يعني الالكتريكال spreading في both atria followed by QRS complex which usually represent the ventricular depolarization, and the third wave which is the T wave usually represent the ventricular repulsion. إذا بدي أشوف ال ECG هون حنشوف أول ويف اللي هي لونها أزرق، هاي اسمها البي ويف. حكينا البي ويف بتمثل الاتريال depolarization. إذا بدي أشوفها بالدياجرام تبع صورة القلب حتلاقي هذا اللون اللي معمول له هايلايت، يعني اللي عليه أصفر، عم بيشير لي لانتشار الكهرباء في البوث اتريا. بعد البي ويف حشوف في الاي سي جي الخط اللي لونه اخضر، هذا اسمه بي ار انترفال. البي ار انترفال برضه هون معمولها هايلايت بالدياجرام لونها اخضر على عضلة القلب. ايش بتمثل البي ار سيجمنت او انترفال؟ بتمثل الاي في نودال ديلي اللي حكينا عنه. حكينا الكهرباء بتطلع من الاس اي نود بتوصل الاي في نود، بصير فيها ديلي، تأخير، تقعد شوي، تستنى شوي. هذا التأخير بشوفه واضح على شكل انترفال داخل ال ECG بال PR انترفال. اوكي، هنشوف بعدها بال ECG ال QRS complex اللي هي لونها أحمر. هاي ال QRS complex بتمثل ال ventricular depolarization. again بالهارت diagram هنشوف اللون الأصفر الهايلايت على البوث ventricle، لأنه ال QRS complex again represent the ventricular depolarization. بعديها بال ECG حشوف ST segment اللي هو لونها موف. ال ST segment هون بتمثل ال time during which the ventricle are contracting. فحتشوف هون بالdiagram of the heart العضلة إيش؟ عم تنقبض، فهي فترة انقباض العضلة اللي heart contracting and emptying. العضلة القلب لما تنقبض بتضخ الدم. بعدها هشوف على الاي سي جي التي ويف اللي لونها اورنج. التي ويف هاي بتمثل الفنتيكولار ريبولاريزيشن، الريكفري من الاكشن بوتنشال اللي انتشر هلا في عضلة القلب. واخر جزء بالاي سي جي اللي هو تي بي انترفال. التي بي انترفال it is the time at which the heart is relaxed and in the process of filling. هاي مرحلة الفنتيكولار relaxation and filling. يعني عادة التعباية القلب بتصير لما يكون القلب لاكس فبيرجع يعبي مرة تانية. هذا طبعا نحكي على الجزء الثاني من شغل القلب اللي هو الميكانيكال ايفنت والكاردياك سايكل. الكاردياك سايكل consists between alternative period of systole which is contraction and emptying and diastole which is relaxation and filling. Contraction usually results from spread of excitation across the heart, where relaxations follow subsequent repolarization of cardiac muscle. The atria and ventricle go through a separate cycle of systole and diastole. احنا عم نحكي عن الجزء الحركي لشغل عضلة القلب، كان قبل شوي عن الجزء الكهربائي. هلا بالنسبة للحركي حتلاقي انه الكاردياك سايكل اللي هي الدورة القلبية الواحدة بنقسمها مرحلتين: مرحلة السيستول اللي هي انقباض وضخ الدم، ومرحلة الديستول اللي هي مرحلة ارتخاء عضلة القلب ومن ثم بنقسمها على مجموعة انترفال. في عنا أول وحدة الميد فنتيكولار ديستول. الميد فنتيكولار ديستول حتلاقي في هاي الفترة إنه الأتريوم ستيل أولسو في الديستول. حنشوفها على الإي سي جي بمرحلة التي بي انترفال. هلا بسبب ال continuous inflow of blood from venous system to the atria حتلاقي إنه الأتريال pressure slightly increase when both chamber are relaxed. Because of this pressure differences حتلاقي إنه ال AV valve is now open, so the blood flow directly from atria toward the ventricle during the ventricular diastole. As a result of this passive filling, the ventricular volume slowly continues to rise and even before the atrial place. في الليت ventricular diastole
في هاي المرحلة هتلاقي إنه ال SA node بيوصل لمرحلة الثريشولد وببلش الفايرنج. The impulse spread throughout the atria and we see it at ECG as P. الاتريال depolarization رح ينتج عنه atrial contraction. So rising the atrial pressure curve and squeezed more blood toward the ventricle. The excitation contraction coupling process take place with a short delay between the P wave and the actual increase or rise في atrial pressure. احنا بالعادة بنقول دائما بالفسيولوجي إنه النشاط الكهربائي يسبق النشاط الحركي، فمشان هيك هتلاقي أول شيء انتشار البي ويف، بعدين هنشوف هذا الحكي واقعي من خلال ارتفاع في الضغط داخل الاتريا. The corresponding rise في ventricle pressure يصير simultaneously within the rise of atrial pressure, result in additional volume will be added to the ventricle by this atrial contraction. Still here we have AV valve open. في الend of ventricular diastole هتلاقي بنهايته هلأ هون هتيجي ال onset of ventricular contraction. At this time the atrial contraction and filling they are completed. The volume of blood in the ventricle at the end of diastole is known as end diastolic volume. We have an average about 135 ml، يعني تقريبا هتلاقي حجم هذا الدم متوسط حجم الدم، وممكن نعرفه بنقول عنه maximum amount of blood that the ventricle contain during the cycle اللي هو end diastole. المرحلة اللي بعديها اللي هي ventricular excitation and the onset of systole. After atrial excitation the impulses will travel through the AV node to the ventricle, so we have excitation for the ventricle. By this time the ventricular activation is completed, the atria contraction is already over. هلاقي ال QRS complex موجود على ال ECG اللي مسؤول عن ventricular contraction. The ventricular pressure curve will increase shortly after the QRS complex signaling toward the ventricular systole. We have a slight delay between the QRS complex and the actual onset of the ventricular systole because we have a time needed for excitation contraction coupling to occur. يعني زي ما قلنا دايما في وقت أو delay أو تأخير ما بين ظهور ال QRS complex ولحظة الانقباض. The ventricular pressure will exceed the atrial pressure. This backward pressure differences force the AV valve to close، لأنه صار هلا الضغط داخل الفنتركل أعلى من الأتريا، أكيد الصمامات راح تسكر عشان تمنع الدم مرة تانية. بعديها حتلاقي مرحلة اسمها isovolumetric ventricular contraction. After the ventricular pressure exceed the atrial pressure the AV valve closed، والأورتيك valve حتلاقي إنه continue to increase in the pressure داخل الفنتركل. Therefore, after closing the AV valve and before the opening of aortic valve, we have a period time called ventricular isovolumetric ventricular contraction. The ventricle remain closed, all chamber is closed. هتلاقي all valve closed, no blood enter or leave the ventricle. This interval term the period of isovolumetric ventricular contraction. Isovolumetric يعني we have a constant volume and length، يعني مرحلة الثبات. هتلاقي كل الصمامات مسكرة، ما في دم عم بيفوت للقلب ولا عم بيطلع منه. So we have a same blood volume، لكن هتلاقي إنه المصل have a constant length for their fiber. في الفايبر تبعونها هتلاقي اللينك ثابت. During the isovolumetric ventricular contraction, the ventricular pressure continue to increase as the volume is still constant. بعديها هتلاقي ventricular ejection. When the ventricular pressure exceed the aortic pressure, the aortic valve open and we have the ejection for the blood. The amount of blood pumped out of each ventricle with each contraction is called the stroke volume. So بهاي المرحلة احنا صار الضغط داخل الفنتركل أعلى من الأورطة، فبالتالي رح يفتح الأورتيك فالف، حيبلش الدم يطلع من القلب. حجم الدم اللي بيطلع من القلب مع كل انقباض في الفنتركل بنسميه ستروك فوليوم. الأورتيك بريشر هلا رايز لأنه الدم عم بيدخل فيه،
وبالتالي هتلاقي في drain off للبلد من الأورطة للسمولر vessel. The ventricular volume will decrease so the blood is as the blood pumped out. The ventricular systole include both the period of isometric volumetric contraction and the endoventricular systole. بنهاية الventricular systole هتلاقي في حجم دم رح يكون موجود داخل عضلة القلب بنسميه end systolic volume, the amount of blood left in ventricle at the end of systole when the ejection is completed, which is طبعا إلها حجم تقريبا 65 ml, وهاي the least amount of blood found in the ventricle throughout the cycle. الفرق ما بين volume of blood which is blood in the ventricle before contraction and the volume after the contraction, it is the amount of blood which is ejected. يعني الفرق ما بين حجم الدم اللي كان موجود قبل الانقباض وحجم الدم اللي ضل بعد الانقباض، هذا بنسميه الejected blood، الدم اللي تم ضخه. الفرق ما بين الحجمين. على المرحلة اللي بعديها الفنتيكولار repolarization والفنتيكولار diastole. هتلاقي هون في عنا التي ويف ظهرت على الاي سي جي. The ventricle here start to relax. الريبولاريزيشن راح يكون قبل الأورتيك pressure والأورتيك valve closure. The closure of aortic valve produce disturbance or notch على الأورتيك pressure بنسميه the carotid notch على الكيرف. هتلاقي no more blood will leave لأنه الأورتيك valve تتبعها مرحلة زي اللي قلنا عنها من قبل، لكن هون حنسميها isovolumetric ventricular relaxation بدل contraction. بهاي المرحلة هتلاقي برضو all valve is closed again، فعشان هيك بنسميها isovolumetric. no volume of blood is enter or leaving، والقلب still بمرحلة الريلاكسيشن. so هتلاقي إنه الضغط داخل عضلة داخل الفنتريكل وهي ريلاكس ينزل. followed by ventricular filling. When the ventricular pressure fall below the atrial pressure, the AV valve here open and the ventricular filling will again occur. Ventricular diastole include both the period of isovolumetric ventricular relaxation and filling. هذا الدياجرام طبعا بيشرح لي بالتفصيل كل الايفنت والتغيير على الفوليوم والبريشر خلال الكاردياك سايكل. هنشوف من رسمات القلب اتجاه الأسهم في أول مرحلة اللي هي الفنتيكولار فيلينج من الميد للليت ديستول. هتلاقي إنه الدم راح ينتقل من البوث atria toward the ventricle، بعديها followed by the atrial contraction. الاتريا راح تنقبض عشان تنزل آخر حجم دم موجود فيها نتيجة رجوع الدم من الأوردة. بعدين مرحلة الفنتيكولار سيستول اللي بتتضمن الايزوفوليومتريك فنتيكولار كونتراكشن. هتلاقي هون الصمامات سكروا الاي فالف عشان يمنعوا الباك فلو اوف بلد. بعديها دغري followed by ventricular ejection phase. الصمامات اللي هم السيميلونر الأورطة والبلمونري راح يفتحوا والدم بالتالي راح يتحرك في الأوعية عشان يروح لكل أنحاء الجسم. بعديها في الإيرلي دايستول هنلاقي مرحلة الآيزوفوليومتريك فنتيكولار ريلاكسيشن. هتلاقي كل الصمامات مسكرة، ما في حركة للدم، ما في أسهم يعني توقفت حركة الدم. وآخر شيء هنلاقي اللي هو آخر مرحلة الفنتيكولار فيلينج. هتلاقي الدم راح ينزل من الآتريا باتجاه الفنتريكل، وطبعا هاي السايكل. في عنا بالقلب تو ساوند بنسميهم الهارت ساوند، بينتجوا عن حركة أو الفالف كلوجر. التو major sound they heard within طبعا stethoscope during the cardiac cycle. First heart sound ميزته إنه low pitch soft relative long طبعا بنسميه lub. The second heart sound they have a high pitch short and sharp, it's called dub. لو بدنا هيك نحكيهم مع بعض عشان نفرق التون تبع الصوت بنقول لاب دب لاب دب لاب دب. فهذا فرق التون عشان نميز ان مين اياتهم حيكون حدته اقل والتاني بيكون شارب. اللي هو الاول بيكون صوت low pitch يعني التون تاعه قليل وسوفت ناعم، لكن التاني حيكون هاي high pitch وايش sharp. The first heart sound associated usually with the closure of AV valve, where second heart sound associated with the closure of semilunar. So first heart sound اللي هو اللاب مربوط بتسكير ال AV valve اللي هم الترايكاسبيد والميترال، بينما ال S2 اللي هو دب مربوط بتسكير الأورطة والبلمونري.
finally بآخر جزء في هذا الشابتر هنحكي عن الكاردياك output والكنترول. تعريف الكاردياك output is the volume of blood pumped by each ventricle each minute. طبعا له قانون بنقول إنه الكاردياك output equal to heart rate في الستروك volume. طبعا الهارت ريت هو معدل ضربات القلب في الدقيقة number of heartbeats per minute. بالأفرج بنقول 70. الستروك فوليوم إيش عرفناه؟ قلنا الفوليوم of blood pump of each ventricle each beat، فبنسميه ستروك أو ستروك فوليوم. طبعا بالأفرج 70 ml، لما نيجي نضربهم مع بعض بيطلع النتيجة around 5 لتر. إيش هدول ال 5 لتر؟ هدول هم نفسهم حجم الدم اللي موجود في السيركيوليشن، فمعناته القلب بكل دقيقة عم بضخ حجم الدم اللي هو ال 5 لتر. الستروك فوليوم في له two major control influence to the total function. في عنا ال intrinsic control related لل extent of venous return، وعنا ال extrinsic control له علاقة في ال sympathetic stimulation of the heart. نبلش بأول واحد اللي هو ال intrinsic control. هذا له قانون اسمه فرانك-ستارلينج law of the heart. طبعا فرانك وستارلينج هدول both physiologists درسوا عمل القلب وحطوا لنا هذا القانون. إيش بيقول هذا القانون؟ It's state that the heart normally pump out during systole the volume of blood return to it during diastole. Increased venous return result in increased stroke volume. بيقول هذا القانون ببساطة إنه الدم بضخ حجم إنه القلب إنه القلب يضخ حجم الدم الراجع له. كل ما زاد حجم الدم اللي راجع له أكيد راح يزيد ببساطة. أما الكنترول الثاني اللي بنسميه extrinsic control له علاقة في autonomic nervous system. supply for the heart related to two division of autonomic nervous system اللي هو sympathetic والparasympathetic. طبعا autonomic nervous system هذا جزء من CNS يعني central nervous system، جزء من الجهاز العصبي. في نوعين من النيرف أو stimulation توصل في عنا sympathetic و parasympathetic. أول قاعدة أساسية ومهمة بالكارديوفاسكولار سيستم لازم نحفظها اللي هي parasympathetic stimulation or parasympathetic innervation for cardiovascular system. هتلاقيها limited to 3 areas which they are SA node, AV node and atrial muscle. The other have no effect لأنه في عنا no innervation. فمعناته parasympathetic stimulation بوصل فقط 3 أماكن في السيستم اللي هما again SA node, AV node والأتريا. طيب إيش تأثيره عليهم؟ parasympathetic stimulation على ال SA node decrease the rate of depolarization وبالتالي decrease the heart rate. على ال AV node decrease the excitability فبتزيد ال AV node delay. وعلى الأتريا بتقلل ال contractility وبالتالي تعمل weakening for contraction. أما بالنسبة للسمباثيتك، طبعا السمباثيتك ستيميوليشن بتوصل كل أماكن السيستم. تأثير السمباثيتك ستيميوليشن احنا بنحكي دائما إنه السمباثيتك بيعزز برفع السيستم، فمعناته شو تأثيره على الاس اي نود؟ increase الريت to threshold، increase الهارت ريت. على الاي في نود بيزيد الاكزايتابيليتي، بيقلل الاي في نود الديلي. على الفنتريكل بيزيد الاكزايتابيليتي وبالتالي بيحسن الكوندكشن. على الاتريا بيزيد الكونتراكتيليتي strengthening the contraction. على الفنتريكل بيزيد الكونتراكشن. على الفين بيزيد الفينوس ريتيرن. فمعناته التأثير العام يعني بشكل عام لو حكيت ما هو الفاينل التأثير النهائي the final effect على الكارديوفاسكولار سيستم، بنقول enhance the system، بيعزز السيستم، برفع الهارت ريت، برفع الاكزايتابيليتي، برفع الكونتراكشن، بيزيد قوة الانقباض سواء للاتريا أو الفنتريكل، وبرفع الفينوس ريتيرن. فمعناته أنا رفعت الستروك فوليوم ورفعت الكاردياك اوتبوت اللي هو بالضبط عكس تأثير الباراسمباثيتك. بالنسبة للهارت فاينلي آخر شيء رح نحكي عن القلب موضوع السبلاي. الهارت receive most of its own blood supply through the coronary circulation. هتلاقي إنه القلب فيه له دورة خاصة فيه بنسميها coronary circulation من خلال مجموعة فيزل بنسميهم coronary vessel اللي هم الأوعية التاجية اللي بتغذي عضلة القلب. all blood pass through the heart muscle. طبعا كل مجموع الدم هذا اللي بيدخل وبمر القلب cannot extract oxygen direct من الشامبرز، يعني ما بتاخد بشكل مباشر من الشامبر. السبب انه الاندوثيليال لايننج ما بتسمح بمرور الدم خلال الشامبر للميوكارديوم لعضلة القلب نفسها. والسبب الثاني الهارت وول they are too thick to permit the diffusion of oxygen. فما في له دورة خاصة فيه
اللي زي ما حكينا عنها coronary circulation. فهتلاقي coronary artery they are a branch of aorta. They are just below or beyond the aortic valve, and we have also coronary vein MTU. هدول هم coronary artery. هتلاقي في عنا right coronary artery, left coronary artery, anterior interventricular artery، ونفس الشيء في عنا الفين. فمعناته القلب كعضو له دورة خاصة فيه بنسميها coronary circulation.